السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علينا بالخيرات وتفضل علينا بتكفير السيئات ورفعة الدرجات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تولى عباده الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين والطاهرات، وسلم تسليماً مزيداً. فأسأل الله عز وجل أن يرزقني وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، وأن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا، ويزيدنا علماً وهدى وتوفيقاً وسدادا. كما أسأله عز وجل أن يعلي كلمته ويعز أولياءه وينصر دينه ويحفظ علينا ديننا وأمننا ورخاءنا واستقرارنا. أيها الإخوة، كما ذكر فضيلة الشيخ بأن عنوان هذا اللقاء هو أسباب محبة الله، وما من عبد إلا ويرجو أن الله عز وجل يحبه، وأن الله عز وجل يقربه ويدنيه، وهي أعلى ما يطلبه العبد أن يرضى الله عز وجل عنه وأن يحبه، فإن الله عز وجل إذا أحب العبد وفقه لطاعته ووفقه لابتغاء مرضاته. ولا شك أيها الإخوة أن كل إنسان بل كل مسلم يقول إنه يحب ربه عز وجل، وكل يرجو ذلك، لكن ينبغي أن يعلم العبد أن الله عز وجل يحب من عباده من وصفهم في كتابه وبينهم نبيه عليه الصلاة والسلام. وقد بين الله عز وجل في كتابه عدداً من عباده الذين يحبهم ويحبونه، فقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وذكر الله عز وجل في هذه الآية صفات من يحبهم جل وعلا ومن يحبونه، فقال: أذلة على المؤمنين، متواضعين لعباد الله، أذلة فيما بينهم، لا يترفعون على إخوانهم، يقدرونهم ويجلونهم، يحبون الخير لهم كما يحبون الخير لأنفسهم. وهذه ذلة يحبها الله عز وجل، وليست الذلة من الضعف والهوان، وإنما هذه صفة عباد الله المؤمنين، أنهم أذلة على إخوانهم، متواضعون لهم، يحبون لهم ما يحبون لأنفسهم، أعزة على الكافرين، فإنهم مع الكفار لا يوالونهم ولا يودونهم، وإنما أعزة عليهم، خاصة من كان منهم عدوا للمؤمنين، فلا يكونون أذلة معهم كما هو الحال مع إخوانهم المؤمنين، يجاهدون في سبيل الله. وهذا يدل على أن الله عز وجل يحب الجهاد في سبيله، ولذلك بين هنا أن الله يحب المجاهدين في سبيله عز وجل، ولا يخافون لومة لائم، لا يخافون من الحق لومة لائم، أن يلومهم أحد أو يذمهم لأنهم قالوا الحق، وإنما يرجون ما عند الله عز وجل. وهذه صفة جليلة عظيمة لا يستطيعها كل أحد، ولذلك بين الله جل وعلا أن الله يحب هؤلاء
لمن جمع هذه الصفات الأربع. ومن أسباب محبة الله أيها الإخوة طاعة الرسول عليه الصلاة والسلام، والله عز وجل يقول: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. إذا كنتم تحبون الله عز وجل فأطيعوا الرسول عليه الصلاة والسلام، من يطع الرسول فقد أطاع الله، فإذا كنت تدعي حب الرسول عليه الصلاة والسلام فأطعه. ولذلك يقول ابن مبارك رحمه الله: لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. إذا كنت تقول إنك تطيع الرسول عليه الصلاة والسلام فأطع الرسول عليه الصلاة، إذا كنت تقول إنك تحب الله عز وجل فأطع الرسول عليه الصلاة والسلام حتى يحبك الله عز وجل. والله عز وجل يقول: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. فطاعة الرسول عليه الصلاة والسلام سبب من أسباب محبة الله عز وجل. ومن أسباب محبة الله عز وجل الإحسان، والله عز وجل يقول: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. الإحسان إلى الناس في القول والفعل والعمل، الإحسان بمحبة الخير لهم، الإحسان ببذل المعروف والندى لهم، فإن هذا من أسباب محبة الله. فطوبى لمن كان محسنا مع عباد الله باذلا لهم الخير مبتغيا ما عند الله عز وجل، فإن الله عز وجل يحبه ويقربه ويدنيه. ومن أسباب محبة الله عز وجل التواب الذي كثيرا ما يرجع ويتوب إلى الله عز وجل، والمتطهر الذي يبتغي بطهارته وتوبته الله عز وجل، لا يبتغي بذلك أحدا سواه. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين، والله يحب المتطهرين. ومن أسباب محبة الله عز وجل تقوى الله: بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. والتقوى أن تجعل بينك وبين عذاب الله عز وجل وقاية باتباع أوامره والانتهاء عن نواهيه. والتقوى اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. كل ما يحبه الله عز وجل فهو من التقوى الذي يكون سببا في محبة الله عز وجل. ونحن نسمع التقوى أيها الإخوة كثيرا: اتقوا الله في كل جمعة، الأمر بالتقوى. لكن هل اتقيت الله عز وجل؟ هل امتثلت أمر الله عز وجل؟ هل أطعت أوامره؟ هل انتهيت عن نواهيه؟ هل استجبت لأوامر الله عز وجل؟ هل قدمت محبة الله ومحبة ما يحبه رسوله عليه الصلاة والسلام على هواك وعلى ما تحبه نفسك؟ حتى وإن كان محبوبا لك فإنك تتركه لأن الله عز وجل يحب ذلك منك. هذا هو التقوى، هذا هو التقوى الذي أحب الله عز وجل عباده المتقين. ومن أسباب محبة الله عز وجل أيها الإخوة الصبر، والله عز وجل يقول: والله يحب الصابرين، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. الصبر أيها الإخوة منزلته عند الله عالية، ولذلك أحب الله عز وجل من صبر، سواء كان صبرا على طاعة الله أو صبرا عن معاصي الله أو صبرا على أقدار الله وما يقدره الله عز وجل على العبد. الصبر بأنواعه الثلاثة، ينبغي أن يتحلى العبد بالصبر وأن يصبر. والصبر أيها الإخوة ليس كلاما يقال، فإن أحيانا التنظير ومن يقول اصبر وصابر لكن إذا جاء ما يدعو إلى الصبر ويقف عنده الإنسان صابرا محتسبا فإنه أحيانا قد يذهل عن الصبر ولا يوفق للصبر إلا من وفقه الله عز وجل. ولذلك كان الصبر منزلته عند الله عالية. يعني تأمل في هذه الآية: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب، يوفيهم الله عز وجل بلا حساب.
والله عز وجل يحب الصابر الذي يصبر ابتغاء ما عند الله عز وجل، لا يصبر لأجل أن الناس يقولون إنه صابر، ولا يصبر لأجل أن عمله يلزمه بذلك، أو أنه يبتغي بذلك عرضا من أعراض الدنيا، لا يصبر إلا ابتغاء وجه الله عز وجل. ولذلك المرأة التي فقدت ابنها فجاءها الرسول عليه الصلاة والسلام يصبرها ويوضح لها الصبر، أعرضت عن الرسول عليه الصلاة والسلام فتركها، ثم لما أخبرت أن هذا هو الرسول عليه الصلاة والسلام جاءت وتعتذر، فقال لها الرسول عليه الصلاة والسلام: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. هذا هو الصبر، عندما تصاب بأمر يحتاج إلى صبر، ومن يتصبر يصبره الله عز وجل. ومن أسباب محبة الله عز وجل التوكل عليه سبحانه وتفويض الأمور إلى الله عز وجل. لا تعتمد على أحد، توكل على الله في كل شؤونك. والله عز وجل يقول: فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. يحب من عباده المتوكل الذي يفوض أمره إلى الله مع فعل الأسباب، تفعل الأسباب وتتوكل على الله. والتوكل الاعتماد على الله، تفويض الأمور إلى الله. بعض الناس كلما يصاب بأمر يذهب إلى الآخرين ويرجو أن يعينوه وأن يسددوه، ونسي الله عز وجل الخالق العظيم الذي بيده كل شيء، هو الذي سيسخر العباد. ولما جاء أحد الولاة وسأل أحد العلماء قال: هل لك حاجة؟ قال: أما إليك فلا، وأما إلى الله فنعم. هذا هو الذي عرف معنى التوكل على الله عز وجل، وهذا لا يتنافى مع فعل الأسباب. افعل السبب وتوكل على الله عز وجل، اعقلها وتوكل، كما قال عليه الصلاة والسلام: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير، تغدو خماصا في الصباح وتروح بطانا في المساء. هذا هو الذي ينبغي على العبد، أن يحرص على أن يفوض أموره إلى الله. إذا أهمه أمر أو ألمته مصيبة أو كان به حاجة أو أمر، فإنه يلجأ إلى الله، يسأل الله عز وجل، يتوكل عليه، لأن الله عز وجل هو الذي سيكفيه. ومن يتوكل على الله ييسر الله عز وجل له أموره، ويفتح له أبواب المضائق، ويفرج عنه ما كان عنده من ضيق وحاجة. ومن أسباب محبة الله عز وجل العدل والقسط. والله عز وجل يقول: وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين، وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. فالقسط وهو العدل، اعدل في كل أمورك، مع نفسك ومع زوجك ومع ذريتك ومع إخوانك ومع أصدقائك وأصحابك ومع زملائك. لا تظلم أحدا، فإن الظلم عاقبته وخيمة. والرسول عليه الصلاة والسلام يقول: ما من ذنب أجدر، أي أحرى، بأن يعجل الله له العقوبة في الدنيا مع ما يدخره له في الآخرة من البغي، وهو الظلم وقطيعة الرحم. الظلم أيها الإخوة إذا كان لأحد من المخلوقين فلا يمكن أن تدعو الله عز وجل له إلى يوم الدين إذا لم تكن تحللت من أخيك. والرسول عليه الصلاة والسلام كما في الصحيح: من كان له عند أخيه مظلمة فليتحلله منه اليوم درهم ودينار كما قال عليه الصلاة والسلام. أما في الآخرة فتؤخذ من حسناتك ثم تضاف إلى حسناته، فإن بنيت حسناتك أخذ من سيئاته ثم طرحت عليك ثم طرح في النار، نسأل الله العافية والسلام. ولذلك العدل مرتبته عالية، والله عز وجل كما ذكر في هاتين الآيتين بأنه يحب المقسطين، أي العادلين الذين لا يظلمون أحدا. والظلم أنواع ثلاثة: ظلمك مع الله عز وجل بأن تشرك معه غيره، سواء كان شركا أصغر أو شركا أكبر، وظلمك لعباد الله بأن تأخذ حقوقهم أو تعتدي على أموالهم، وظلمك لنفسك
فتطهر نفسك من أنواع الظلم الثلاثة حتى يحبك الله عز وجل وتكون من المقسطين. أيها الإخوة، من أسباب محبة الله عز وجل الزهد في الدنيا وترك أعراض الدنيا وأموال الدنيا وابتغاء ما عند الله عز وجل. في حديث سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه أن رجلا جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال: دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. ماذا قال له الرسول عليه الصلاة والسلام؟ ازهد في الدنيا يحبك الله أو يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. ما المقصود بالزهد؟ هو ترك ما لا نفع له في الآخرة. كل ما لا نفع له في الآخرة هذا هو الزهد. ولذلك الزهد أعلى درجة من الورع. الورع ترك ما يخشى ضرره في الآخرة، أما الزهد فهو أن تترك ما لا نفع له في الآخرة. كل ما لا ينفع في الآخرة اتركه، لكنها مرتبة عالية الزهد، وهو أن تترك كل ما لا ينفع في الآخرة كما يقول ابن تيمية رحمه الله. والزهد في الدنيا لا يعني ترك أسباب طلب الرزق، لا، وإنما المقصود فضول الدنيا وأموال الدنيا التي قد تؤثر عليك في الآخرة ولا تنفعك في الآخرة. هذا هو المقصود بالزهد. وازهد فيما عند الناس، لا تبتغي ما عند الآخرين. وكما جاء في الصحيح عنه عليه الصلاة والسلام: ليس الغنى عن كثرة العرض ولكن الغنى غنى النفس. الغنى هو غنى النفس، أن تكون نفسك غنية، لا تنظر إلى ما عند الآخرين. فلان عنده كذا، وفلان عين في كذا، وفلان رزقه الله بكذا. انظر إلى ما عندك، ما أنعم الله عز وجل عليك. ولذلك الرسول عليه الصلاة والسلام في أمور الدنيا قال: انظر إلى من هو أدنى منك ولا تنظر إلى من هو أعلى منك، فإنه أجدر أي أحرى ألا تزدري نعمة الله عز وجل عليك. إذا نظرت إلى ما عند الآخرين تعبت نفسك وأصبحت شقيا حتى وإن كنت غنيا. كل ما رأيت أحدا ضاق صدرك وضاقت نفسك لأنه ليس عندك مثله. هذا ليس هذا فقر حتى وإن كنت غنيا. فلذلك ينبغي أن تحرص على غنى النفس، أن تزهد فيما عند الآخرين حتى يحبك الله عز وجل ويحبك الناس. وقد جاء عنه عليه الصلاة والسلام كما في صحيح مسلم: قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما أتاه. إذا قنعت فإن هذا هو الغنى. بعض الناس يرزقه الله الغنى حتى وإن كان غيره أغنى منه بأضعاف مضاعفة، لكن الله عز وجل رزقه القناعة والغنى. هذا هو غنى النفس، هذا هو الزهد فيما عند الآخرين. ومن أسباب محبة الله عز وجل قوله عليه الصلاة والسلام في حديث سعد بن أبي وقاص: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. هذه الصفات الثلاثة: التقي وسبق، والغني وسبق أشرنا له قبل قليل وهو غنى النفس، والخفي أن يتخفى من الناس ولا يحب الشهرة. ولذلك يقول أحد السلف: ما صدق الله من أراد الشهرة، ما صدق الله من أراد الشهرة. أويس القرني رحمه الله تابعي جليل ومن أفضل التابعين، وأخبر النبي عليه الصلاة والسلام عنه قبل أن يرى النبي عليه الصلاة والسلام.
وأخبر أنه يأتيكم رجل من أمداد اليمن، ولم يأتي إلا أن يبين أنه بار بوالدته، ولم يأتي إلا في عهد عمر رضي الله تعالى عنه، فعرفه عمر رضي الله تعالى عنه فأقربه وأدناه. ثم أراد أويس رضي الله تعالى عنه أن يذهب إلى الشام، وهذا موضع الشاهد. قال له عمر رضي الله تعالى عنه: أبعث معك رسالة إلى الوالي في الشام حتى يقربك ويدنيك ويعرف منزلتك. قال: لا، أكون مع أمداد الناس، مع أنه كان مجاب الدعوة، وطلب من عمر رضي الله تعالى عنه أن يدعو له، لأنه كان بارا بوالدته رحمه الله. والشهرة ليست مقصودة بمعنى أنه لا ينبغي لأحد أن يقصد الشهرة، فالخفا والتخفي عن أعين الناس هو المطلوب، لكن إذا جاءت الشهرة من غير قصد فنعم. ولذلك أحمد بن حنبل الإمام رحمه الله، إمام أهل السنة والجماعة، يقول: وددت أني لا أعرف. وهو من؟ الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله. فكيف بنا نحن الضعفاء المساكين؟ ينبغي أن يحذر الإنسان من الشهرة، فإنها مهلكة. وإذا أراد الإنسان بعمله الآخرين فإنه يحبط، كما قال عليه الصلاة والسلام: من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. والله عز وجل: من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. والله عز وجل يقول: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. أن يشرك به هذه عامة جاءت بعد نفي، فتعم كل شرك أصغر وأكبر. ومن الشرك الأصغر الرياء، لما سئل النبي عليه الصلاة والسلام عن الشرك الأصغر قال: الرياء. فيحرص العبد على أن يكون خفيا تقيا غنيا، كما وصف النبي عليه الصلاة والسلام هذه الصفة التي يحبها الله عز وجل. ومما يحبه الله عز وجل نفع الناس وقضاء حوائجهم والسعي في شؤونهم. ولما جاء رجل كما في حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنه، جاء رجل للرسول عليه الصلاة والسلام قال: يا رسول الله، أي الناس أحب إلى الله وأي الأعمال أحب إلى الله؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم، أو تقضي عنه دينا، أو تكشف عنه كربة، أو تطرد عنه جوعا. الشاهد قال: أحب الأعمال إلى الله، أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. احرص على أن تنفع إخوانك بما استطعت، في أمر من أمور الدنيا، في أمر من أمور الآخرة بنشر العلم، في أي أمر من الأمور التي يحتاج إليها أحد من الناس احرص على أن تنفع إخوانك. وقد جاء في الحديث: لأن أقضي حاجة لأحد أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد، أي مسجد المدينة، شهرا. وهذا يدل على عظم نفع الناس وعظم قصد إعانتهم وتيسير شؤونهم. وبعض الناس لا يعينهم ولا يحرص على أن ييسر أمورهم. يا أخي، إن لم تكن سببا في الخير فكف شرك عن الناس. بعض الناس يقف ضد إخوانه في تحصيل أمر أو في إيصال خير، ثم هو لا هو الذي كف أذاه عن الناس ولا هو الذي نفعهم. ومن أسباب أيها الإخوة والأحبة، من أسباب محبة الله عز وجل التي أسأل الله عز وجل أن يحبنا سبحانه الابتلاء.
وقد جاء في حديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. وهذا الحديث حسنه جمع من أهل العلم. إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. وقد جاء في الحديث: أعظم الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل ثم الأمثل، يبتلى الناس على قدر دينهم. فقد يبتلي الله عز وجل الإنسان بمصيبة، بمرض، لينظر هل رضي أم سخط، فإن رضي رفعه الله درجات، وإن سخط أنزله الله عز وجل درجات. فانظر إلى أحيانا قد يصاب الإنسان بمصيبة لأن الله عز وجل يريد أن يرفع درجاته، يريد أن يكفر سيئاته. وهذا أيها الإخوة ابتلاء أراد الله عز وجل به الاصطفاء. فإذا كان الأنبياء كأيوب عليه السلام يبتليه الله عز وجل السنوات الطويلة بالمرض فيصبر لأن الله عز وجل يريد أن يرفع به درجاته، وقد يصاب الإنسان بمرض لأن الله عز وجل يريد أن يمحص عنه سيئاته ويرفع درجاته، فيأتي يوم القيامة وليس عليه سيئات. وقد جاء في الحديث الذي أخرجه أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا، انظر سماها عقوبة، وإذا أراد بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة، أخرجه أحمد والترمذي. وهذا الحديث ذكره الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في باب من الإيمان بالله الصبر على أقدار الله في كتاب التوحيد، ثم ذكر من المسائل محبة الله عز وجل لعبده، أي يقصد الابتلاء، من أسباب محبة الله الابتلاء. فذكر هذا الحديث أن الله عز وجل إذا أراد بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا. ولذلك تعرفون قصة الصحابي رضي الله تعالى عنه الذي قال: يا رب إن كنت معذبي فعجل عذابي في الدنيا، فأصبح مثل العصفور، بمعنى أنه تعب حاله ونحل جسمه. فلما عاده الرسول صلى الله عليه وسلم وسأله ماذا يقول، تبين أنه يدعو بهذا الدعاء، فبين له الرسول صلى الله عليه وسلم: ألا أدلك على ما هو خير؟ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. لا ترجو أن الله يعذبك في الدنيا، لكن اسأل الله العفو والعافية، اسأل الله عز وجل المعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. فإذا أراد الله عز وجل بك بلاء اصبر، لكن لا ترجو البلاء أنت وتسأل الله عز وجل البلاء في الدنيا، فقد يبتليك الله ثم لا تصبر فيسخط الله عز وجل عليك. ومن أسباب أيها الإخوة محبة الله عز وجل ما أخرجه البخاري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. جزاك الله خير. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، هذا الفريضة. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. كثرة النوافل أيها الإخوة من أسباب محبة الله. بعض الناس يقول: أنا الحمد لله أصلي المكتوبات وأصوم رمضان وأحج البيت أو حجيت البيت مرة وأؤدي الزكاة
وهذا الذي أوجب الله عز وجل عليه. من يضمن لك أن الله قبل هذا العمل؟ هل أنت عندك عهد من الله عز وجل أن الله قبل منك هذا العمل؟ لما جاء أحد الصحابة للرسول عليه الصلاة والسلام وسأل عما افترض الله عز وجل عليه، وبين الرسول عليه الصلاة والسلام له ذلك، ثم أدبر قال لا أزيد ولا أنقص. إيش قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ أفلح إن صدق، أفلح إن صدق. لا شك أن من أدى ما أوجب الله عليه هذا على خير، لكن كيف تفرط في محبة الله عز وجل؟ إن الله عز وجل في هذا الحديث يحب كثرة النوافل من العبد. يا أخي السنن الرواتب لا تفتك، قيام الليل، الصدقة النافلة، الصيام تطوع، إن تيسر لك العمرة والحج، كل عمل من أعمال البر والخير احرص عليه حتى يحبك الله عز وجل. فإن الله عز وجل إذا أحبك انظر ماذا سيأتي من الثمرة كما سيأتي. فهذا ما يتعلق بأسباب محبة الله. ما ثمرة محبة الله عز وجل على العبد في الدنيا والآخرة؟ في هذا الحديث، حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه الذي أخرجه البخاري وغيره، قال فإذا أحببته، انظر، كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. وهذا فضل عظيم من الله عز وجل. وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن، ترددي عن نفس المؤمن، يكره الموت وأنا أكره مساءته. هذه الأمور الستة كنت سمعه، أي حفظت له سمعه، وحفظت له بصره ويده ورجله، يعني حفظتها عن الشر، حفظتها عن المعاصي، حفظتها عن أن يبطش بيده أو رجله يمشي بها إلى الحرام، أن يبطش بها على عباد الله أو يضر أحدا من خلق الله. أيها الإخوة، يكفي هذه المنزلة العالية أن الله عز وجل يحفظ لك جوارحك، وهذه نعمة من الله عز وجل تتحقق لمن أحبه الله. ومن الذي يحبه الله؟ الذي يكثر النوافل. والتي بعدها ولئن سألني لأعطينه، إجابة الدعاء. من هو الذي يستجيب الله عز وجل دعاءه؟ الله عز وجل هنا وعدك بأن يستجيب دعاءك. ولئن استعاذني لأعيذنه، إذا استعاذني من شيء من أعداء الله عز وجل أو من محرم أو غيره، فإن الله عز وجل يعيذه منه ويحفظه من هذا الشر. وهذا لا شك أنه لا شك أن هذه مرتبة عالية، فيحرص العبد على كثرة النوافل حتى يحقق الله عز وجل له هذا الأمر. ومن أسباب محبة الله ومن ثمرات محبة الله عز وجل القبول بين الناس. في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: إن الله إذا أحب عبدا نادى جبريل: يا جبريل إني أحب فلانا فأحببه. ثم ينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبوه. فيحبه جبريل ثم يحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. يعني محبة الناس وإجماعهم على شخص أو أشخاص ترى ليس هذا محض صدفة، هذا نتيجة لمحبة الله عز وجل، وأن أهل السماء أحبوه وأن جبريل أحبه، ثم وضع الله عز وجل له القبول في الأرض بين الناس من محبتهم له
وتقديرهم له واحترامهم له. عمر بن عبد العزيز رحمه الله وكان أميرا للمؤمنين، لما حج قال أحد أبناء التابعين: إن الله يحب عمر بن عبد العزيز. قال: كيف عرفت ذلك؟ قال: رأيت الناس يحبونه، رأيت الناس يحبونه، فهذا دليل على أن الله يحبه. وصدق، فقال له أبوه هذا الحديث، وذكر له هذا الحديث بأن الله إذا أحب عبدا وضع الله له القبول في الأرض بين الناس. ولذلك تجد الناس يجمعون على محبة شخص حتى وإن لم يكن من أهل العلم، من أهل الخير والفضل والإحسان والبر، من أهل الطاعة، تجد الناس كلهم يذكرونه بالخير. هذا دليل على محبة الله عز وجل له. ومحبة الله عز وجل بين محبة الناس لشخص لا يشهد ويقال بأن الله عز وجل يحبه ويجزم بذلك، لكن يرجى له أن الله عز وجل يحبه. ولا شك أن إجماع الناس وكثرة ثنائهم على شخص هذا دليل على أن درجته عند الله عالية، وأن الله عز وجل يحبه، لذلك وضع له القبول في الأرض. ثم يجتمع الناس أحيانا على بغض شخص، ويحصل أحيانا من يسيء إليهم، من يقف أمام أمورهم وشؤونهم في أمور دنياهم ودينهم، فإن هذا أحيانا الناس يبغضونه. ولذلك يحذر العبد من اجتماع الناس على بغضه وعلى كرهه، فإن هذا دليل على أن عنده خبيئة وعنده عملا سيئا. ومن ثمرات محبة الله عز وجل أيها الإخوة للعبد حماية الله له من فتن الدنيا. جاء في حديث قتادة بن نعمان رضي الله تعالى عنه أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: إذا أحب الله عبدا حماه الدنيا كما يظل أحدكم يحمي سقيمه الماء. وهذا الحديث أخرجه الترمذي وحسنه بعض أهل العلم، الألباني رحمه الله وغيره. ما المقصود بهذا الحديث؟ قال: إذا أحب الله عبدا حماه الدنيا كما يظل أحدكم يحمي سقيمه الماء، أي سقيمه المريض يحميه الماء. أحيانا قد يقال للمريض لا تكثر ونحو ذلك، فكما أنه يحمي هذا المريض من الماء أو من كثرة الماء، الله عز وجل يحميه من فتن الدنيا وشهواتها وملذاتها وشبهاتها. هذه نعمة من الله عز وجل، أن الله إذا أحب حماه، وهذا اصطفاء لا يصل إليه كل أحد، بل إن الناس قد يتقحم الشهوات والشبهات بنفسه، وبعض الناس يحميه الله عز وجل منها حتى وإن أتته. ومن ثمرات محبة الله الرفق والتأني وعدم العجلة. وقد جاء في حديث عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: إن الله إذا أحب أهل بيت أدخل عليهم الرفق. إن الله إذا أحب أهل بيت أدخل عليهم الرفق. وجاء في حديث عائشة رضي الله تعالى عنها: ما كان الرفق في شيء إلا زانه، ولا نزع من شيء إلا شانه. ولما في قصة عائشة رضي الله تعالى عنها في الصحيحين، لما جاء اليهود إلى الرسول عليه الصلاة والسلام قالوا: السام عليكم. إيش قالت عائشة رضي الله تعالى عنها؟ عليكم السام واللعنة. فالرسول عليه الصلاة والسلام نهاها عن ذلك وقال: أما سمعت ما قلت؟ قلت: عليكم. ثم قال عليه الصلاة والسلام: يا عائشة، إن الله يحب الرفق في الأمر كله. وفي هذا الحديث الذي سبق: إن الله إذا أحب أهل بيت أدخل الرفق عليهم. تجد الطمأنينة والراحة والسكينة. بعض البيوت قائمة على الضوضاء والإزعاج والمشاكل، وبعض البيوت مطمئنة.
فهذا دليل على محبة الله عز وجل لهذا البيت. لا تسمع له صوتا، ولا تسمع فيه مشاكل، ولا تسمع فيه إزعاج للآخرين. هذا بيت أراد الله عز وجل به خيرا وأحب أهل هذا البيت، فأدخل عليهم الرفق. أيها الإخوة، محبة الله عز وجل للعبد درجة عالية لا تتحقق لكل أحد، وإنما لمن أراد الله عز وجل له ذلك. وقد سبق أن ذكرنا هذه الأسباب التي تؤدي إلى حب الله عز وجل، وكل يدعي حب الله، لكن الحب الحقيقي حب الله ليس الحب أن تقول إني أحب الله، وإنما الشأن في أن يحبك الله عز وجل. هذا هو الذي ينبغي أن نسعى إليه، نسعى إلى أن يحبنا الله عز وجل حتى نكون من الفائزين ومن المخلصين ومن الموفقين في الدنيا والآخرة. أسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم ممن يحبهم جل وعلا، فيحفظهم في الدنيا ويحفظهم في الآخرة، كما أسأله عز وجل أن يجعلنا ممن يحب نبيه عليه الصلاة والسلام، ويجعلنا من المتبعين له. اللهم اجعلنا ممن حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله عز وجل في من عنده، وقيل لهم قوموا مغفورا لهم. أسأل الله عز وجل أن يوفقكم لكل خير، وأن يجعلني وإياكم من هداة المهتدين غير ضالين ولا مضلين، وأن يجعلنا من عباده الصالحين المخلصين. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.